السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ معكم اسماء الجندي. اكلتنا النهاردة اكلة جميلة جدا ومالية السوق ورخصت، يعني سعرها نزل يا جماعة عن الاول كتير، وشكلها حلو جدا كده وطازة وفريش في السوق. تعالوا النهاردة اما نعمل منها احلى طاجن كوسة باللحمة في الفرن، جنبه شوية رز كده حباية وحباية. اكلة جميلة جدا، اكلاتنا اللي منقدرش نستغنى عنها. معايا كيلو من الكوسة ويكون حجمها وسط، بلاش نختار الحجم الكبير قوي. تمام. نبتدي بقى نشيل القمع اللي فوق والقطعة اللي بتبقى تحت دي، ونديها شرشرة كده بالمقوار تديها شكل حلو. وبعد الخطوة دي اغسليها غسيل كويس جدا، وبعد كده نقطعها بقى يا جماعة كده حلقات صغيرة. اهم حاجة سمكها ما يكونش رقيق قوي علشان ما تتهرش منك. تمام، زي ما انت هتشوفوا معايا دلوقتي. خلصنا بقى الخطوة دي، نخش على الخطوة اللي بعد كده. نغسلها بعد كده غسيل كويس جدا، وبعد كده نقطعها بقى حلقات زي ما بقول لكم، سمكها يكون متوسط علشان تفضل محتفظة بقوامها، وما تستوي ما تتهريش. تمام. نخلص بقى كل الكمية زي ما انتوا شايفين كده، ونخش بقى على المرحلة اللي هتظبط معانا الطاجن ويطلع طعمه روعة جدا. وزي ما بقول لكم يا جماعه، هي رخيصه دلوقتي وشكلها حلو جدا ويفتح النفس، تعمله محشي ولها وصفات كتيره جدا. تمام. النهارده هنعمل منها احلى طاجن باسهل طريقه في الفرن، هيطلع معاكي تحفه جدا ويشرفك في اي عزومه، وطعمه في منتهى الجمال زي ما بقول لكم. خلصنا بقى، هنخلص كل الكميه كده بنفس الطريقه. تمام. وبعد كده نشوف الخطوه اللي معانا. وطبعا الكوسة لها خطوات لازم تمشي عليها علشان تظبط طعمها، وطعمها ما يطلعش ممسخ معاكي بالبلدي. اهم حاجة امشي على الخطوات دي علشان يطلع معاكي احلى شوية كوسة كده مطبوخين، او عاملاهم في الطاجن بنفس الطريقة، علشان تطلع طعمها حلو كده، وعلشان تاخدي منها احلى طعم. نخلص كل الكمية اللي انتوا شايفينها دي، وتعالوا بقى نشوف هنعمل ايه. معايا حلة فاضية فيها معلقة سمنة بلدي، هنزل ببصلاية كبيرة مفرومة، فرم كده متوسط. هنحمرها لحد ما تاخد لون دهبي فاتح. اكون محضرة اللحمة بتاعتي قطع مكعبات كده ايه متوسطة، بلاش تكون كبيرة قوي. ونديها تشويحة بعد ما البصلاية بتاعتنا خدت اللون الدهبي ده. نديها تشويحة كده برشة فلفل اسود. تمام. لحد ما يتغير لونها، انا مش عايزاها تاخد لون يا جماعة غامق، هي بس ايه، يتغير لونها كده للون اللي انت هتشوفوه معايا ده. اهم حاجة شوحيها كويس وما تقلبيش فيها كتير قوي علشان برضو ما تنزلش ميتها، عشان احنا محتاجين خطوة تنزيل المية ديت بعد كده هتشوفوها معايا. نبتدي بقى ننزل عليها بنص معلقة صغيرة من الفلفل الأسود، ونص معلقة صغيرة من بهارات اللحمة. ما بضيفش أكتر من كده يا جماعة. ونرجع تاني نشوحهم كده مع بعض لحد ما نشم ريحة البهارات والفلفل الأسود الحلوة كده. نكون محضرين معانا عصير الطماطم ومصفينه من القشرة، وننزل على اللحمة بتاعتنا الحلوة دهيت بعصير الطماطم، ونديها رشة سكر. تمام. ونغطيها ونسيبها على نار هادية خالص تستوي براحتها. احنا عايزين سواها يكون ايه يا جماعة؟ 3/4 سوا، يعني يفضل الربع كده علشان تستوي معانا في الفرن. تمام. وفي الوقت ده انا ما بضيفش اي نقطة مية خالص، اللحمة هتنزل ميتها معايا وهتستوي وهتبقى طعمها حلو. والخطوة دي خطوة اساسية علشان تفضل كده يا جماعة اللحمة طعمها حلو كده، وايه، وتاخدي افضل نتيجة. تمام. نديها بقى رشة السكر كده، رشة صغيرة، ونغطيها ونسيبها لحد ما تستوي. بس أهم حاجة في الوقت ده تسيبيها على نار هادية خالص، تستوي براحتها 3/4 سوا، يعني تسيبي الربع الأخير ده علشان هي داخلة الفرن. تمام. معايا الكوسة كده زي ما انتوا شايفين. أنزل بقى على اللحمة والحاجات الحلوة دي بالكوسة معايا. تمام. وفي الوقت ده أنا ما كنتش ضايفة ملح خالص، أنا هضيف الملح في المرحلة دي يا جماعة. تمام. يعني ما ضفتش ملح في تسوية اللحمة في البداية. انزل بقى بالملح كده واظبطه، واديها كمان نص معلقة توم مهروس، ورشة من النعناع الناشف، لو مفيش يبقى نص عود كده اخضر، بيدي الكوسة طعم جميل جدا. تمام.
نقلب بقى كل المكونات الحلوة دي كلها كده مع بعض ونسيبها تاخد غلوة واحدة. ده ربع معلقة نعناع ناشف. تمام. قلبي بقى كل الحاجات الحلوة كده مع بعض وسيبيها بقى تاخد ايه غلوة واحدة. في الوقت ده انا مولعة فرن البوتاجاز وحاطة الطاجن بتاعي يسخن في فرن البوتاجاز. على ما تاخد غلوة كده يكون الطاجن بتاعي سخن، وننزل بقى بكل كمية الحاجات الحلوة دي في قلب الطاجن بتاعنا وندخلها الفرن. لاحظوا ان الكوسة لسه ما استوتش واللحمة لسه لها يا جماعة تكة وتستوي، فانا سايبهم مع بعض يكملوا كده سوا مع بعض علشان الكوسة تاخد من طعم اللحمة الحلو ده. وطعمها يا جماعة بيطلع رائع جدا. امشوا على الخطوات دي. الكوسة لما نزلت بيها في الصلصة مع اللحمة ما ضفتش برضو ليها ولا نقطة مية. تمام. ودي الخطوة اللي انا بقول لكم عليها علشان تطلع معاكي كوسة طعمها حلو جدا، وتاني هرجع اقول لكم ما تبقاش مسخة معاكم. تمام. اهم حاجة وانتي بتسوي الكوسة ما تضيفيش لها نقطة مية، هي هتنزل ميتها. طب لو احتاجت ضيفي لها، طبعا على حسب برضو الكمية اللي انت عاملاها. لو احتاجت مية هتضيفي لها من نص الكوباية مية علشان برضو يبقى فيه سائل كده قوامه خفيف تقدر تستوي فيه. تمام. بس هي طبيعي هتنزل ميتها. لو انت عايزة طاجن كوسة باللحمة بيكون حلو معاكي وطعمه حلو امشي على الخطوات دي. تمام. طبعا في الوقت ده يا جماعة انا ضفت لها كوباية مرقة كده يعني شوربة، وايه علشان برضو تخفف قوامها، كان قوام الصلصة بقى تقيل شوية. تمام. واديتها بقى قرن فلفل كده حامي ودخلتها الفرن تستوي بقى براحتها يا جماعة وتكمل سواها. تعالوا بقى نعمل أحلى شوية رز كده حباية وحباية. بصوا يا جماعة الرز ده بيبقى طعمه تحفة جدا. معايا كده حلة وفيها شوية زيت على معلقة سمنة بلدي، غسلة الرز كده ومصفياه من المية نزلت بيه ونحمره لحد ما ياخد اللون اللي انتوا هتشوفوه معايا ده. بس أهم حاجة كده على النار هادية وحمريه بالراحة علشان ما ياخدش منك لون ويغمق كده وما يبقاش ريحته ايه حلوة ولا طعمه حلو. نفس اللون ده بقى كده يا جماعة الدهبي الحلو ده. وننزل بقى بالرز اللي احنا غسلينه برده ومصفينه من الميه ونبتدي بقى نشوح في الرز كده يا جماعه لحد ما نسمع صوته. تمام. افضلي بقى شوحي فيه كده لحد ما كل بقى حبات الرز كده تتغلب بالماده الدهنيه وكل بقى ايه يختلط مع بعضه. تكوني في الوقت ده محضره برده ميه مغليه علشان ننزل على الرز معانا بميه مغليه. تمام. وطبعا الرز الحبايه وحبايه ده مش عايزه اقول لكم يا جماعه بيبقى طعمه رائع جدا. ننزل بقى بالملح معانا ونرجع بقى نشوح برضو كده لحد ما يدخلوا مع بعض. ونبتدي بقى ايه ننزل بالمية بتاعتنا على الرز. اهم حاجة تكون المية مغطية يا جماعة الرز بتاعنا. تمام. بس التشويحة دي لابد منها علشان يطلع معاكي رز مفلفل وما يعجنش منك، وكل رز يتغلف معاكي بالمادة الدهنية. نزلنا بالمية على طول لما الرز سخن والمية سخنة فعلى طول ما بياخدش وقت خالص في الغليان، بيغلي بسرعة وبيستوي في ثواني يا جماعة ما بياخدش اي وقت. تمام. غطي بقى وسيبيه لحد ما يتشرب المية بتاعته وهدي النار وسيبيه يكمل سواه كده على نار هادية. تمام. وده شكل الرز معانا يا جماعة، اللهم بارك شكله تحفة جدا وريحته في منتهى الجمال. احلى شوية رز تاكلهم مع احلى شوية كوسة بنفس الطريقة دي كده. فلفل بقى ومش معجن وشكله جميل جدا. تمام. اهم حاجه وانت بتحمري الرز ما تخلوش ياخد لون غامق منك لان هيديكي ريحه مش حلوه وطعم برضو في نفس الوقت مش حلو. ياخد اللون الذهبي الايه الغامق شويه ده. تمام. بس كده خلصنا بقى الرز وتعالوا بقى نشوف الطاجن يا جماعه هو طالع من الفرن وجماله وشكله وريحته اللي كانت قلبة الدنيا. ده شكل الطاجن بتاعنا كمل سواه، اللهم بارك ريحته بجد حلوه جدا وطعمه في منتهى الجمال. امشي على الخطوات ديت بجد علشان تاخدي شوية كوسة كده مظبوطين في الطعم وطعمهم في منتهى الجمال. وده الرز بتاعنا اللهم بارك شكله جميل جدا. تعالوا بقى نغرف بقى الكوسة كده ونطلع قطعة لحمة ونشوفها قد ايه هي مستوية وقد ايه الكوسة بتاعتنا دايبة كده وطعمها حلو جدا. كده اكون وصلت معاكم لنهاية الفيديو، يا رب يكون نال اعجابكم
وقدرت أفيدكم، وكلنا طبعًا بنعرف يا جماعة نعمل أكل، وكل اللي عنده وصفة للكوسة كده أو تكات مختلفة يا ريت يكتب لي في التعليقات نستفاد من بعض. اللحمة دايبة معانا والكوسة مستوية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.